السلام عليكم ومرحبا بكم زبناء محل ام عثمان زيدات. كنتمنى تكونوا بالف خير وتمام الصحة والعافيه، ويلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال، وكنتمنى تكونوا دوزتوا عطله كيف ما بغيتوا، كيف ما تمنيتوا. اليوم ان شاء الله غادي ن partager معكم الناس اللي وجدوا لهم الحويجات ديالهم. تقريبا غنقولوا كاع الحويجات وجدوا الحمد لله، سواء اللباسي ولا الحويجات كاملين واجدين. حنا ان شاء الله في استعداد اننا نشدوا les commandes جديده. مرحبا والف مرحبا. اليوم غن partager معكم الجليبات والقفيطنات. وحده تشوفوا الناس اللوانه اللي دايرين، تشوفوا الموديلات اللي دايرين. ثاني حاجه، اللي بغات شي حاجة مرحبا بها، يعني اللي بغات شي موديل من هاد الموديلات اللي كن partager معكم مرحبا والف مرحبا. وقبل ما نبداو ما تنساوناش من الدعوات ديالكم وما تبخلوش عليا ب les likes ديالكم. دابا قبل شوفي وقفي حسنه بلاتي تيديروا les likes، عاد نكملوا. يلا الحاجه، انتي تبارك الله تبارك الله. انا عارفه، شوفوا راه كنقولها دائما، كلياني زاز لوز، صافي جوج كلمات زاز ولوز. الله يحفظكم ليا كاملين. ونبداو ان شاء الله باول موديل. نبدا بهذه هي الاولى، ها هي جلابه. شوفوا الابيض ومديور في sachet بيضة، تبارك الله ما شاء الله، تبارك الله ما شاء الله. شوفوا معايا، اللي بغى بحال هذا الموديل مرحبا والف مرحبا، تبارك الله وما شاء الله. هذه راندا، شوفوا الراندا تبارك الله كي دايرة. هذه راندا حصيره. شوفوا معايا القب، يعني علاش كندور لكم تشوفوا التفاصيل ديال القب تبارك الله شحال كبير. هاك شدي حسنه، هذه خاصها. هذه هنا تحية الناس الناظور. الله يسلمك عليك. باش ما غير الصباح في الواتساب ونسات عليا حتى بلا ما نقول الكنية ديالها. هذه هنا جلابه في الكريب كافي، شوفي تبارك الله القب قدها، شوفي تبارك الله القب فين واصل. جلابه بجميع التفاصيل ديالها. هذا البنات كريب كادي، ما الجليبه مزوق المعلم جديد تبارك الله ما شاء الله، طلعت ليها زوينة. واللي بغى حتى هذا اللون راه كاين عندنا في الرواله، كاين عندنا. اعطيني حسنه اللون ديالو، عندنا اللون ديالو قولي لي سميت مدها لك. عندنا la mousseline ديالو، اللي بغى حتى la mousseline ديالو. هذه غادي نطويها لها، غنصيفطها لها غدا ان شاء الله الرحمن الرحيم، غنصيفطها لها. عرفتي جا لون راقي ورائع، انا نوريه لكم ها هو. واللي بغات ت commander حتى توب بوحدو مرحبا الف مرحبا. ها هي الاورغانزا، كاين اللي كدير جلابه بوحدها، كتجي جلابه. شوفوا هاد الكريب كادي جلابه ديال الحضور، ديال معروضة شي événement، شي عراضه زوين، شي عيد ميلاد، شي حاجة. هذه ديال المناسبات، ديال شي حاجة الهمه، شي حاجة من اخويا. هاك هنا جلابه ديال المسوس، شوفوا معايا تبارك الله الرشيمه اللي اختارت هاد السيدة. وشوفوا المسوس زيناه ليها بدريس السنينات تبارك الله ما شاء الله. شوفوا جا رائع. الشوشه الهادي، شوفوا تبارك الله ما شاء الله. هذه الجلابه ديالها وهذه الجلابه ديال ماماها راندا. اختارت الراندا دير لها هذا الموديل هذا في الراندا تبارك الله ما شاء الله. طاي كبيرة موراها وبقى ليها غير القفطان ديال ماماها. وهذه جلابه ديال صاحبتها، الله يلا عطيتيني داكشي مسلسل. وهذه هادو جوج صحابات والام ديالهم. هنا اختارت هاد الكمخه كشخه، كل واحد شنو تيسميها. هذه تي خاصها شوشه حسنه، كاينه الشوشه ديالها اللي ما فيهم الشوشات ديروا الشوشات. شوفوا معايا التفاصيل ديال زبق المعلم، شوفوا الرق ديال زبق المعلم، شفتوا تبارك الله ما شاء الله. كنقرب لكم باش تشوفوا تبارك الله الخدمة كيف دايرة. هذا واحد اللون بحال البوغدو، بحال الفجلي، هذا هو اللون. اختارت انه تخدم بهذا. صراحة حنا اللي اختارينا لها، هي قالت لك مسكينه خدموا لي على ذوقكم. ها كيخشيهم في ثلاثة الشوشات. هذه هنا ديال واحد المتتبعه من فرنسا وغادي نصيفطها ليها يمكن الوجده. هنا اختارت قفطان المبره بالرشمه البلدية هابطة حتى لتحت. شوفوا البلدية كتبقى من الرشامي اللي ما كيديموضاوش، واللون في اللون كيبقى شي حاجة تبارك الله ما شاء الله انيقه. فتيحه الوسط جاها زوين تبارك الله ما شاء الله بصحتها، وراح تلبسهم بالصحة والسلامة وطول العمر. بالنسبة للمبره حتى هي عندنا في المحل، عندنا جميع الالوان المبره. هادو ديال المهندسه سهام تبارك الله ما شاء الله. هذا الثوب ديال اثواب زيدات الرشيمه تبارك الله كيف جاتها، شي حاجة عقيدات وتنسيق الالوان. دائما انا اللي كنسق الالوان، كيعجبني نسق الكليانات ديالي الالوان. عطيني هذا عندها شي 5 البياسات. حاجة سهام ها قفطان خضر، قفطان خضر خرش فيه ماشي خضر، تخدم القفطان خرش، قلبوا عليه. عندها قفطان شوفوا les gris تبارك الله ما شاء الله، ورشيمه في الافتتاح. لقيتي القفطان الخضر؟ ما كاينش، صافي كملنا تما ياك. هذا حتى هو اسواب زيدات، هذا اللون حتى هو، وهذا اللون غتشوفوه في المحل ان شاء الله، غتشوفوه في ال collection ديال المحل ان شاء الله. اللي بغى شي حاجة مرحبا والف مرحبا. هذه هنا جلابه من الرشمه البلدية وتخدمت تبارك الله اللون في اللون، رشيمه في القبط. هذه خاصة شوشه، هادو كلهم فيهم الشوشات. نكمل لكم، نكمل معاكم. هادو هنا جوج جليبات، حتى هادو اثواب زيدات. هنا هاد اللون، هاد ال rose fuchsia، بقات عاقلة على تحية الناس اكادير، ناعمة من اكادير، قالت لي ام عثمان والو بغيت بحال الرشمه ديال الافتتاح، الرشمه اللي لبست في الافتتاح. علاش سميناها رشمه الافتتاح؟ هاد الرشمه درتها لي انا في الافتتاح ديال المحل ديالي الاول، وهي اللي لبست، وهذا اللون هو اللي لبست بالقميص ديالو بكلشي ديالو. شوفوا العلاقة عوجه، كتبين القميص بحال عوج، قميص مطروز يعني اللون. شوفوا معايا اللون باش طرزنا القميص، اللون باش طرزنا القميص هو اللي كاين هنا في الغرزه الفرنسية تبارك الله ما شاء الله. هذه كاملة بشوشتها كاملة مكموله، ناعمة اكادير هاكي حسنه. وعندها الجلابه الثانية، ها هما جلباتها وليها تلبسها ان شاء الله في العيد ولا الذكرى، ماشي العيد، ذكرى المولد النبوي. والجلابه الثانية اختارت حتى هذا اللون هذا في جلي وبالقميص ديالو simple. الاولى اللي درنا لها قميص مطروز، وهذا قميص simple. هادو جميع في بلاصة وحده. يعني اللي بغى بحال هاد الالوان، اللون اللي كاين غنقول لكم كاين، واللون اللي ما بقاش غنقول لكم ما بقاش في المحل. هادي هنا ديال واحد العروسة، ما مديوراش لي الصدفة هذا خاصة مديوره، مديوره. اسدي لي الصدفة ديال هذا. هذا حتى هو كريب كادي، باش قلت لكم كيجي منه خويف اللبسه، كيجي زوين، وتنسيقات الالوان اللي درنا ليها الدوامة. هذه عروسه الله يكمل عليها بالخير تبارك الله ما شاء الله. حتى انا ثاني يلاه عاد شفت الجلابه ديالها. هذا خدات الثوب من عندنا، شفتوا كيفاش كيجي انيق في اللبسه ديالو ومن خويف في اللبسه ديالو. هذا هنا القميص ديالها، الجلابه deux pièces، عندها هذه هاكي حسنه هزها من الارض، وعندها جوهره. شتي ليا عندها جوهره فين هنا وقيله كاين. شوفي تجمعوا في pochette وحده. عاد غنصور لكم الفيديو ديال الجلبه تبارك الله اللي هذه جوهره دات ليها زواق المعلم. يعني شوفوا جوهره تبارك الله ملي كتخدم حتى هي، شوفوا زواق المعلم كيف داير. الثوب ديالنا تبارك الله ما شاء الله. شوف حتى الجوهرة داتها من المحل. عرفتي جات جوهره شوفي حسن تتبر كيفيني ليها هاد. شوف انا بلا من غير من الشده عرفتو ما فينيش. شتي حسنه تفيني لها هاد تفيني ال col هاد بحال هادو يحيدو، حيت انا عاد شفت هاد الحوايج هادو. شوفي تبارك الله كيف جات هاد الزويويقه وكي جاتها بصحتها وراحتها، تلبسهم بالصحة والسلامة وطول العمر. شنو باقي لينا هنا في الحوايج؟ باقا تونسي، ياك تونسي كحل حيتي منها. انا ديتهم ولاتو. صافي. القفيطنات نسيتهم. هذا هنا القفطان ديال الرئيس تبارك الله ما شاء الله، رشيوه في الظهر، كميمات. شوفوا عطاتني نخدم ليها على ذوقي. عطيني شي مقيس قطع هاد الخيوطه. شوف اللي فيه شي حاجة والله العظيم الى سبحان الله العظيم اللي فيه شي حاجة فيه ما نبغيش يخيط الا شي حاجة اللي فلتت لينا. شوفوا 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 الخرش فيه، شوفوا كيفاش دخلت لها مع واحد الموف بارد، جات هاد الرشمه وباقي الحزام ديالها ولا المجدول هو اللي غاديين نخدموا ليها. نمشي نخدموا ليها ندفعوا ليها وتجي دي حويجاتها كاملين. الرئيسة عندها حويجه الفوق، عندها جلابه زواق المعلم، جلابه سلاء، المهم حويجه راه باقي الفوق. هذا هنا ديال واحد السيدة من هنا، هذه غنطويها. هذه هنا اختارت تخدم الفتاحي بلديين. شوفوا مضمه، هذه بالمضمه ديالو. شوفوا تبارك الله ما شاء الله كيف جا والمضمه. نحيدها من الفوشيطه اللي حلاليه. هذا جا simple بسيفه بلديه simple، وجا حتى الفتاحي ودارتهم. شفتوا الفتاحي عامرين والكميمات عامرين والوسط غتكون مضمه عامرة. شو جا راقي قفطان ديال قطع ديك اللصقات. نعطيك مقص، نعطيك مقص. نعطيك مقص. ماشي مثل ما العضلات. انا قوية. شدي قوي والله، شدي قوية قلبتكم ضمه. نكمل معاكم. شوفوا معايا الرشيمه، يعني هاد الرشيمه اللي هنا درناها لها في بغات شي حاجة simple. وانتم كتعرفوا ان اصلا السيفه بلديه راه كتخدم غير بوحدها. قلت لكم مضمه، قلت انت مضمه زوينة. يلا ديروا لي like الاخوات، ديروا لي like الام عثمان زيدات. دايرة مقمطعه، ما ديروش لي like الحسنة كتعطل في الحلة ديال المضمه. ما ديروش like الحسنة. حتى اللون زوين، لون واحد الخضر. هذا الخضر هذا كاين في اثواب زينات في الكريب البنات. غندير لكم في شي collection ان شاء الله تشوفوا هذا الخضر، لان هذا الخضر ملكي كيجي مع البيضة وكيجي مع السمراء، لون واعر كيجي مع السمراء ومع البيضة. ها انتم شوفوا كيف جات الموديل. شوفوا مضمه بلديه ديال بصح، يعني تخيلوا معايا. شوفوا غنصور لكم في الانستغرام، حيت الانستغرام نقدر نصور فيه في المانكان. شفتوا شفتوا شفتي شفتوا مولاتو غتفرح، غيعجبها. هاك ونكملوا لباسي. ها حويجه ميسرين. وهنا هذه ديال ماما اميره من فرنسا، وهذه حتى هي من برا، هادو بجوجات من برا. كي جاوكم التويبات اللي اختاروا؟ هذه ديال هذه ديال مولات الخضر. هذا هنا هذه لبسه تبارك الله ما شاء الله، صحتهم وراحتهم. وهذه اللبسه هذا قفطان، ولكن دارت لي ال doublure في الكحل والمضمه. شوفوا تشوفوا المضمه ديال هادو، غتشوفوها في الانستغرام. المضمه ديالو درناها ليها بهذا اللون، وداخل فيها واحد بحال الكروشيات في الكحل. واعرة، جاو البساسه فنين تبارك الله، وتا مولاتها ميسرة ما معكسه ما حتى شي حاجة، سبحان الله العظيم. ام عثمان انا خدمي على ذوقك. ام قلت لها نخدم لك بالكحل راه يجي زوين الكحل، غيجيك الكحل باش ما يجي ما هو فيه الالوان بزاف الكحل. شوفي خدمي على ذوقك ام عثمان. وتبارك الله راه حويجاتها طلعوا تبارك الله فنين فنين ما شاء الله. هنا غنوريكم واحد الموديل، واخا ما بغيتش ندخلو في هذا الفيديو حتى الفيديو الماجي. هنا غنحط لكم ان شاء الله زواق المعلم باليد، العشاق زواق المعلم باليد، يعني حتى الزواق باليد، الخياطة باليد والزواق باليد. غنحط لكم اللي بغات commande، هذا راه كاين عندنا في les tailles كاملين، غنصور لكم واللي بغات شي taille راه نخيطوا لها على حسب ال taille ديالها. غنلبس لكم موديل وانتم غتختاروا اللي عجبتها شي حاجة راه تكومونديها. كان هذا هو الفيديو تاع اليوم، كنتمنى لكم السعادة والهناء، وكنتمنى لكم التوفيق، وكنتمنى لكم ان شاء الله الرزق الواسع. اللي عنده الله يزيده، واللي ما عندوش الله يوجد ليه. كاينه دفعه واحدة اخرى ديال الماكينة غندير لكم جلاله البيع بوحدهم، سواء نديرهم live ولا نديرو اقترحوا عليا الناس بزاف انني ندير live في تيك توك. قلت لك تحمل. الناس بزاف كيقولوا لي ديري live في تيك توك. اش بان لكم البنات؟ عمرني ما دخلت ليه، عمرني ما دخلت ليه. اشنو بان لكم في les lives في تيك توك؟ واش نديرها ولا لا؟ ولا اقترحوا عليا. كنتمنى تخلوا لي les commentaires الناس اللي عارفين الناس اللي فاهمين، انني واش ندير les lives في تيك توك على الجليلبات ولا نبقى غير في الانستغرام. نديرو صافي ان شاء الله. يلا بسلام عليكم والى اللقاء ان شاء الله فيديو جديد.